السلام عليكم خاوتي الزول اللون. ان شاء الله تكونوا بخير. في هذا الفيديو حبيت نبارطاجي معكم ليكسبيريونس تاعي كيفاه جزت في المطار تاع مونريال، يعني المطار تاع الجزائر حتى خرجت من المطار تاع مونريال. هنايا في المطار تاع مونريال ما غلط. المطار تاع الجزائر ما تلقى حتى بروبليم، مام يكسروا الكراسة يعطيني لادميسيون، يعطيني الكاك، يعطيني لا لاتر دومباساد، يعطيني الباسبور، يعطيني هادي يعطيني هادي. مي ما يقدرولك والو. المهم ما تكونش روشاش في العسكر ولا عندك كانش مشكل هنا في الجزائر. الفول تاعي مشى على الزوج ونص، زوج ونص بتوقيت الجزائر. حكمنا في الطريق في السماء. ماشي في الطريق، حكمنا في السماء واحد 8 سوايع ونص. وصلنا لمونريال الخمسة، الخمسة بتوقيت مونريال. المهم دخلنا للمطار عادي، عادي تلقى تما يرحبوا بيكم، هلا وهاو، هلا وهاي بونجور. طريق سهلة ما تغبرش خلاص، تبعوك والباع. ولا سهلة، جاب نورمالمون كاينة طريق وحدة. المهم كي توصل تلقى واحد لي ميكرو هكدا، لي ميكرو هكدا تلقى واحد الدرج هبط فيهم، تلقى لي ميكرو هادوك. تدخل لي ميكرو هادوك تعمر واحد تلقاهم هما ديجيتال، تعمر واحد لي زانفورماسيون هكدا ساهلين. أغلبية ديرهم نو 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 نو. ومن بعد كاينة بلاصة وين تسكاني الباسبور تاعك، الباسبور تاعك ومن بعد تصور روحك، من بعد تصور روحك، كي تصور روحك وتخلص يطبعلك واحد التيكي تلقاه من التحت. اتونسيو تنساه، ترفدو، ترفدو ومن بعد تدخل تلقى واحد زوج هكدا، كاين زوج تاع لي زاجون. يعني تقدر تروح من اليمين وكاين واحد على اليسار. في زوج يسقسيوك نفس الأسئلة، يقولولك تعطيلهم الباسبور وتعطيلهم هداك التيكي اللي خرجت، اللي خرجولك هداك الميكرو. يقولك واش جيت دير، تقولو فيزا ديتود، هذا مكان هذا واش يسقسيك. ومن بعد يقولك روح لي بيرو ديميغراسيون دو. انا كان لي روح للأ، انا كان لي روح للأ. ومن بعد كي روحت للأ هاديك كي جيت داخل، هاديك الاخرى لاجو هاديك اللي في الباب البوليسية ما على بالي. المهم قالت لي عاود كتبت ليه الكتيبة في التيكيت تاعي، وقالت لي روح للميغراسيون، بيرو ديميغراسيون دو. جيت روحت للميغراسيون دو هنا. كي دخلت لقيت واحد الشينوي هكدا، عطيتو الباسبور وعطيتو الورقة تاع لوخر، لا لتر دومباساد هذيك اللي تجيكم في اللخر في كلي جيسي. هما كي تبعهم تلقى زوج، تعطيلو وحدة ووحدة تخليها عندك، تعطيلو الباسبور. ومن بعد يعطيك واحد التيكي، واحد التيكي فيه واحد النومرو بي نومرو هكدا، أنا لقيتو بي 86. المهم دخلت، كي دخلت رحت قعدت في الكرسي وقاعد نوجد في لي بابي تاعي. ومن بعد وصلت دارتي، عيطت لي لوخر لاجو عيطت لاجو 86. روحت انا لعندها. اول حاجة قالت لي بونجور، هاي قلت لها بونجور. اه هي قالت لي واش جيت دير في كندا، قلت لها جيت نقرا. ومن بعد زادت سقساتني قالت لي واش من مؤسسة رايح تقرا.
ومن بعد قالت لي واش من بروغرام، قالت لي واش من بروغرام رايح تقرا، وقلت لها بروغرام ديتود بروفيسيونال. ومن بعد قالت لي واش من سبيسياليتي. بعد قالت لي علاه من بدلت من الجامعة للدي او بي. جاوبتها انا قلت لها الفترة تاع الجامعة طويلة بزاف، و تاع الدي او بي قصيرة، وخيرت هادي لا سبيسياليتي باسكو بابا انا سودور، وعندنا ان طولي تاع لا سودور في الجيري، في الجيري. عليها خيرت هادي لا سبيسياليتي وبدلت باش نرجع نخدم عند بابا. المهم ومن بعد قالت لي شحال راح تخلص القرايات تاعك. هي كانت في القرايات تاعي 23,000 كلش. قلت لها 23,000. ومن بعد قالت لي عند من رايح. قالت لي اسكو رايح دير الكونفينمون. قلت لها وي. ومن بعد قالت لي عند من رايح. ومن بعد قالت لي شكون راح يخلص قرايتك. قلت لها ميكاغو الضامن تاعي. بعد قالت لي وين راح تخدم. تخدم هنا في وين راح تخدم. قلت لها في الجيري. هي بعد طبعت لي البيرمي ديتود تاعي وخرجت. مي كانوا معايا زوج طلعوا معايا في الطيارة. واحد دخل بالكاك تاع دي او بي، صرالو بروبلام، والبروبلام هذاك تاعو لانه شغل القراية تاعو تبدا في لو 4 جانفي، هو جا في لو 2 جانفي. ايا ما شتو فيه راح ما يكراش ولا كان شي حاجة. داوه للبيرو دي ميغراسيون وداروا له بروبلام تما وحبوا يرجعوه وكلش. بصح هو كان ذكي. ونحاولوا التليفون وكلش حساب ما حكالي، نحاولوا التليفون نحاولوا كلش وحابين يرجعوه للجزائر. ومن بعد هو كان شوية ذكي وكان عنده تليفون روت سوكور في الكارطاب تاعو تاع الساكودو تاع الظهر. هيا هز هداك التليفون ودخل الفيسبوك وهدر مع كان موجد محامية. عيط لهاديك المحامية. جاتو لايروبور خلصها 450 اورو نورمالمون. قال لي هكذا 450 اورو. خلصها 450 اورو و 450 اورو. ومن بعد دفعت عليه. المهم خرج عادي من اللايروبور. بصح داولو الباسبور تاعو ومعطاولوش البيرمي ديتود. والباسبور ما خلاوه من عندهم وقالولو لازم تخلص قرايتك، جيب لنا دليل بلي خلصت قرايتك لا طرونش الاولى. وهذاك الدوزيام هو حكالي هذا بيسكي ركب معايا شطي في الاخر في الطيارة. والاخر هذاك الدوزيام انا هو حكالي هذا اللي جاب محامية حكالي. قال لي هو دخل نورمال بتاع الجامعة. وطاح مع اجو شوية واعرة بزاف. داتو ليميغراسيون هادي وقاعدين يحققو معاه. قالت له قالولو لازم تاني هو لازم يخلص لا طرونش الاولى وعطاولهم في زوج ديلي من لو 2 جانفي حتى ل 18 جانفي. لو كان ما يخلصوش لا طرونش الاولى يعطيولهم يرجعوهم للبلاد. هذه هي الاكسبيريونس اللي تاعي. انا واش ننصحكم ما كان له تبدلوا الدي او بي في الجزائر، لانه كاين بزاف ستراس وصح قادرين يرجعوك وفهمت يقولك ديكراداسيون دو نيفو. انت كتوصل لكندا هنايا كاين بزاف الحلول.
مام لو كان ميعطيوكش الكاك هذا تاع دي او بي، تقدر تدير حاجة خلاف خير مما ما يخليوكش تدخل خلاص. انا صح جزت، مي ندمت اللي بدلت في الجزائر، ندمت. مي واش ننصحكم اللي رايح يبدل لازم يبدل الاخر ليطابليسمون تاعو في الكليجيسي، في الكليجيسي. تاني واش ننصحكم، وجدو لكان رايحين تدخلو بالكاك تاع دي او بي، نتوما دومونديتو الفيزا تاع الجامعة، وجدو كلش ديرو محامية تاع اونكا، فهمت؟ لكن تقدرو تخلصو لا طونش الاولى خلصوها، وهذا ما كان، وربي يوفقكم، هيا سلام.